النهاردة هنعمل مع بعض ملكة العزومات الاقتصادية المسقعة. هنبدأ بسم الله ونصلي على رسول الله. هنجيب كيلو بتنجان رومي وربع كيلو لحمة مفرومة وبصل عشان نعصق بيها اللحمة ونص كيلو طماطم وربع كيلو فلفل أخضر بارد أو حامي وخمس فصوص ثوم وملح وفلفل اسود وكمون وشطه ومعلقه خل. هنقطع البدنجان وهنرش عليه شويه ملح ونسيبه في مصفى نص ساعه عشان ما يتشربش زيت خالص واحنا بنقلي. هنشطفه بميه ونجففه كويس بفوطه نظيفه او مناديل، وفي طاسه فيها زيت سخن هنقليه ونقلبه لحد ما ياخد اللون الذهبي الجميل، وهنقلي الفلفل معاه نص قليه لحد ما يدبل. بس هنخرط البصله وفي طاسه فيها معلقه زيت هنشوحها لحد ما تصفر، وهننزل عليها باللحمه المفرومه ونقلب لحد ما تاخد لون، ونضيف الملح والفلفل الاسود. وفي الوقت ده هنضرب الطماطم في الخلاط كويس ونهرس الثوم مع رشه كزبره لحد ما يبقى ناعم. وفي طاسه فيها معلقه زيت هننزل بخلطه الثوم اللي هرسناها ونشوحها لحد ما ريحتها تطلع، بس اهم حاجه مش عاوزينه يتحرق. ونحط معلقه خل على الثوم وهو سخن، ودي بقى التركايه اللي هتخلي الاكله ريحتها جنان في البيت. وما تنسوش تدعمونا بلايك واشتراك عشان نكمل بيكم. هننزل دلوقتي بعصير الطماطم ونضيف الملح والكمون ومعلقه سكر صغيره ونسيبها تتسبك نص تسبيك، وننزل بالفلفل والبدنجان ونسيبها حوالي ربع ساعه على نار هاديه. في الوقت ده نحضر طاجن او صينيه فرن، وهننزل بطبقه بدنجان وبعدين طبقه اللحمه المفرومه اللي عصجناها وبعديها طبقه البدنجان اللي على الوش، ونصب باقي الصلصه بتاعتنا على وش الطاجن وندخلها فرن على درجه حراره 180 لمده ربع ساعه بس. ولو عاوزين الوش يبقى مقرمش هنفتح الشوايه عليها 3 دقايق بس، وبالهنا والشفا.